الذي أغلق عنا باب الحاجة إلا إليه، فكيف نطيق حمدا أم متى نؤدي شكرا؟ لا متى. والحمد لله الذي ركب فينا آلات الباص وجعل لنا أدوات القبض ومتعنا بأرواح الحياة وأثبت فينا جوارح الأعمال وغذانا بطيبات الرزق وأغنانا بفضله وأقنانا بمنه، ثم أمرنا ليختبر طاعتنا ونهانا ليبتلي شكرنا، فخالفنا عن طريق أمره وركبنا متون زجره، فلم يبتدرنا بعقوبته ولم يعاجلنا بنقمته، بل تأنانا برحمته تكرما وانتظر مراجعتنا برأفته حلما. والحمد لله الذي دلنا على التوبة التي لم نفدها إلا من فضله، فلو لم نعتدد من فضله إلا بها لقد حسن بلاؤه عندنا وجل إحسانه إلينا وجسم فضله علينا، فما هكذا كان سنته في التوبة لمن كان قبلنا. لقد وضع عنا ما لا طاقة لنا به ولم يكلفنا إلا وسعا ولم يجشمنا إلا يسرا ولم يدع لأحد منا حجة ولا عذرا، فالهالك منا من هلك عليه والسعيد منا من رغب إليه. والحمد لله بكل ما حمده به أدنى ملائكته إليه وأكرم خليقته عليه وأرضى حامديه لديه حمدا يفضل سائر الحمد كفضل ربنا على جميع خلقه، ثم له الحمد مكان كل نعمة له علينا وعلى جميع عباده الماضين والباقين عدد ما أحاط به علمه من جميع الأشياء ومكان كل واحدة منها
عددها ضعافا مضاعفة أبدا سرمدا إلى يوم القيامة. حمدا لا منتهى لحده ولا حساب لعدده ولا مبلغ لغايته ولا انقطاع لأمده. حمدا يكون وصلة إلى طاعته وعفوه وسببا إلى رضوانه وذريعة إلى مغفرته وطريقا إلى جنته وخفيرا من نغمته وأمنا من غضبه وظهيرا على طاعته وحاجزا عن معصيته وعونا على تأدية حقه. حمدا نسعد به في السعداء من أوليائه ونصير به في نظم الشهداء بسيوف أعدائه. إنه ولي حميد برحمتك يا